السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. واش جزيد اليوم وقلا ال repos؟ والله غير بال bien، غير جوزناها bien كاع الحمد لله. من الصباح انا نمشوا باش حتى عيينا، انا قعدنا دوكا خلاص، انا نتكسلوا شوية في ال gazon. الحالة مسمشه الحالة. صحراك fort. والله غير fort الحمد لله. تشوف 24 جونفي، لا لا، 24 ديسمبر، 24 ديسمبر. شو الحال كيف راح تقول غبوعيز 24 ديسمبر. jamais شفتو انا في حياتي كاع، والله مانيش فاهم jamais 24 ديسمبر هكذا. في الثلج، في الضبه، الحالة. البرد. البرد، راني ب demi-manche ها. هكا ماشي غير في l'Europe، l'Afrique. والله غير تقول l'Afrique يزح العجب يزح. هاك عايش. والله غير الحمد لله نعمه كاع، والله غير très bien كاع. مليح بصحتك. واش راك دير la sieste؟ راني واقيلا. مكسل، عييت من الصباح انا نمشي، من 10 تاع الصباح انا نمشي يا زلمة. انا درنا déjà خدمنا زوج فيديوهات. والله غير بال bien كاع أنا شوفوهم في la chaîne. ان شاء الله. ان شاء الله. والله غير بال bien. وين راك؟ يعني في ال parc عندي هذاك، انا مكسلين وخلاص. واش حب انا مكسلين وخلاص، واش دير؟ مليح بصحتك. هاي يسلمك، واش حب مشى الحال بال bien. هاي مالو الفيديوهات هذو تشوفوهم السمانه الجاية ان شاء الله. هاي ان شاء الله ولا حباب. ان شاء الله. الله في يعطيكم ليلة سعيدة. والسلام عليكم. تعالى وبركاته، سلام.